السلام عليكم. اعطينا وثيقة السيارة تاعك، رخصه السياقه، بطاقة تسجيل، عطنا شهادة التامين. يلا اخي راك مرتكب مخالفة، وقوف ممنوع في مكان مخصص للحافلات. شوف شتها اللوحة ولا ما شفتهاش؟ اشارة مروريه. هي يعني شوف باش نكون صريح معك، انا حبست في اطار معاونة، عمل انساني. عمل انساني. شفت انسان معوق مليح مسكين الله يشافيه، هبطت على اساس نعاونو parce que شفتو ما يقدرش يتحرك وكاع، قريت شغل ما شفت كاع الافضل كاع، ما صح خالفت القانون، mais ان شاء الله نربحها مع ربي ماشي كاع مشكل. انت جيت دير خير. صح جيت ندير خير شخص ما. صح المركبة تاعك راك عرضتها اولا بالمخالفه اللي هي الوقوف الممنوع الخاص بالحافلات، عرضتها للخطر. المخالفة دوك تجي الحافلة، وجات الحافلة ما تلقاش وين تحبس. صح هي كان حبس باش يرفد المسافرين يحبس في الطريق، وهذا سبب من الاسباب اللي تعرقل حركة المرور. صح انا معكم في هذه، انا راني d'accord معكم في هذه، نخالف القانون على اساس قلت لكم على حاجة انسانيه. هي normalement ماشي n'importe واحد كي n'importe qui يجي garer هنايا. واش راح نقول لك؟ شوف الاخ اليوم راح نتسامحوا معك، نخليك تروح، ولكن انت سجلها عندك، درت عمل مليح، ولكن المعلومة جيدة على اساس يحب يدير الخير يديروا شغل كاع لا ضربه، ما يجيني الناس ويدير الخير. لا ما يرتكبش مخالفة باش يدير الخير، باش يشوف الازمة كما نقولوا هنا بالعامية، يدير الخير ويرجع عليه. صح يولي عليه شر، يولي عليه شر. هنا ماذا بينا الخير يجيب الخير. صح احبس في مكان مؤمن لكل المركبة تاعك وروح دير الخير، معليش مليح الخير.